بسم الله توكلت على الله. هذه حالة من الحالات، وهو جان ماسوني يسكن هذا الجسد، وسنسأله الآن بإذن الله لماذا دخل في هذا الولد وعلى أي شيء دخل. هذا الولد ما شاء الله في الدراسة، في الاجتهاد، في العمل، في كل شيء، حتى توقف كل شيء وأصبح يتعاطى الأقراص، تناول أقراص ضد الأعصاب، ضد الحالات النفسية، ضد الاكتئابات والتدخين بعد ما كان ما شاء الله عليه في كل شيء. قل بسم الله، لا تخشى شيء، قل بسم الله. قل بسم الله. لا تريد أن تقول بسم الله. لماذا؟ لا تريد أن تقول بسم الله. لماذا؟ خرج يا برا، جلسي برا، جلسوا برا. لماذا؟ لماذا؟ ماذا تقول؟ أن الجن يقول اسمع. ماذا تقول؟ تكرهني. الجن يقول أكرهك. لماذا؟ علاش؟ علاش؟ جابني لك. هو اللي جابك ليا. أيوه. قل لي علاش دخلتي انت؟ علاش دخلتي؟ عن طريق العين. نعم، هذه حالة من الحالات، هي مشابهة الحالة كنت سجلتها في شريط جني يخدم العين ويتكلم بصوتي، وأيضا هذا يتكلم بخشونة صوت الشر. كم؟ 4 سنوات وأنت في الجسد؟ نعم. 4 سنوات. نعم. تستقر في بطني؟ نعم، في الجسد كله. في الجسد كله؟ في الجسد كله. سبحان الله، أصوات الشياطين متشابهة، وصوت الولد ما شاء الله يعني إنسان طيب. كان يناقشني في موضوع الصلاة وهذا قبل بداية الرقية. قال كل شيء تعقل عندي وأصبح كل شيء ثقيل عندي، والآن سبحان الله هذا هو السبب. 4 سنوات وأنت في الجسد عن طريق العين والحسد. لماذا؟ لأنه يجتهد في كل شيء، يعمل، له ذكاء. أخذته إلى الطبيب النفساني، أخذته إلى طبيب الأمراض العقلية. لماذا هذا كله؟ هذا انتقام منه؟ نعم. هو أذاك؟ فعل لك شيء؟ لا. فعل لك شيء؟ لا. أنت ماسوني؟ نعم. ماسوني؟ نعم. أشهر حركتك. فلتحيا الماسونية. فلتحيا الماسونية. اسمع، أشهر حركتك. أشهر حركتك. أشهر حركتك. هذا ماسوني، شيطان ماسوني، ولكن سترون كيف سيقهر بإذن الله، سترون بقوة الله. فلتحيا الماسونية. أيوة، سترى فلتحيا الماسونية. فلتحيا اسمع، الماسونية. ما هو اسمك؟ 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 سلسبيل. سلسبيل. أيوة، سلسبيل. كم عمرك يا سلسبيل؟ 124. 124 سنة. لونك أسود؟ نعم. سلسبيل، أنت من أخذته لتناول السيجارة والخروج عن الطريق؟ سلسبيل، هذا الولد إنسان طيب، اتق الله في نفسك. والله إني أعظك بأشياء طيبة، وأعظك بالحكمة والموعظة، والذي لا إله غيره يا سلسبيل. خلقك الله جل وعلا للعبادة، خلقك الله تعالى للعبادة. قال الله جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. سلسبيل، مروا من هذا المكان ملوك من الجن في أعمارهم 1000 وزيادة في السنوات، وخضعوا لأمر الله وأسلموا وجوههم إلى الله وخافوا من الله جل وعلا. الماسونية حركات تستعمل الجان والإنسان لإفساد الشعوب وإفساد النساء. اسمع يا سلسبيل، قال الله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. تخربيق داك الشيء ديالك. اسمع، تخربيق. اسمع. لا شيء يهمني. من خلق السماوات؟ سوف أقتلك. من خلق السماوات؟ سوف أقتلك. من خلق السماوات؟ فلتحيا الماسونية. اسمع، من خلق السماوات؟ يعيش الشيطان. من خلق السماوات؟ يعيش الشيطان. اسمع، من خلق السماوات؟ يعيش الشيطان. من خلق الشيطان؟ من خلق الشيطان؟ من خلق الشيطان؟ أجب. لا يهم. اسمع، سأغير معك الأسلوب، أنا أتكلم معك بالأدب. قال الله تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. أنا أتكلم معك برسالة السماء، أنا أعظك، ولكن بعد سوف أجاهد في حقك، سوف أخلص هذا الفتى المسلم منك يا عدو الله. أريدك أن تسلم، إذا أسلمت فتبارك الله،
أسلم تسلم، وإذا لم تسلم فأعدك أقسم بالله أنك سوف ترى إلا ما يرضيك. هذا الولد أخي في الإسلام، وسأجاهد في حقه وفي حق الله جل وعلا حتى أخلصه منه. وإذا كنت تقيا وتخشى الله واليوم الآخر، قل لي إبليس الآن يأتي لينقذك، قل لي الماسونية تأتي لتنقذك. اسمع، خدم، هيا واستعمل عقلك وضميرك وفكر. من خلق السماوات والأرض ومن القوي؟ أإله مع الله؟ أإله مع الله؟ قل لي إبليس الآن يأتي. نحن 40. نعم، نحن 40. 40 من 40 أقوياء. هيا قل لهم أنتم 40 يفكوك. ها؟ سوف ترى ما سيحصل. هاي الآن بسم الله. تريد نبدأ كوما؟ نبدأ مباشرة إن شاء الله؟ نبدأ؟ قل، ما غاديش يعجبك الحال الآن. سوف يندم. أنصح، اسمع، أنصحك اخرج منه طاعة لله. إذا كنت تريد الإسلام مرحبا بك، إذا لا تريد الإسلام، نعم، ماشي لخاطرك، شاد دينك. تقول لست بإرادتي، هم يسيطرون علي. اسمع، سأحصنك بإذن الله. شريطة الإسلام أقسم بالله لن يروك. أنتم 40، اسمع، اخرج من هذه 40 الشياطين وتوب إلى الله. سأحصنك بإذن الله جل وعلا، لن يروك. قابل؟ اسمع، اقبل هذا العرض. ليس بإرادتي. سوف تسلم وتحصن ولن يؤذيك أحد. اخرج طاعة الله، وحد الله، وأنا سوف أحصن. وحد الله، وحد الله. ماذا سأقول؟ قل لا إله إلا الله. هيا، الكل يراك الآن، الكل يشاهدك، سيشاهدك العالم. قل لا إله إلا الله. هيا، وحد الله الذي صنعك. قل لا إله إلا الله. صعب. هيا، صعب. لا تخف، صعب. لا تخف، لا تخف، لا تخف، والله سيكون الله معك. ارفع السبابة، ارفع السبابة، أشهر السبابة. لا، ليست الحركة الماسونية. ارفع السبابة ومن قلبك. هيا، ليس بإرادتي. لا تخف. حصنتك بالله، حصنتك بالله، حصنتك بالله، حصنتك بالله. الآن ارفع السبابة، ارفع السبابة. جيد. قل لا إله إلا الله. جيد، أحسنت. أعد لا إله إلا الله. أعد لا إله إلا الله. الحمد لله. كما ترون هذا الماسوني الآن هو يوحد الله. بعد أن كان يقول تحيا الماسونية يحيا الشيطان، علم أن الشيطان لن ينفعه وأن الماسونية لن تنفعه، ووحد الله جل وعلا بفضل الله. ارفع السبابة جيدا، ارفع الفوق، ارفع الفوق، فوق فوق. هيا، قل لا إله إلا الله محمد رسول الله. أحسنت، أحسنت. الآن أنت موحد طائع لله ولا تخشى شيئا، فالقوة لله. من يحييك الله، ومن يميتك الله، ومن يدمرك الله، ومن يحفظك من المرض الشياطين الله. قل الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله. قل أعاهد الله العظيم أن أغادر هذا الجسد طاعة لله ولرسول الله. أحسنت يا سلسبيل، أحسنت. سلسبيل، سنغير هذا الاسم. اختر لك اسما من أسماء المسلمين الذي تحب. اختر أي اسم. سأسميك خالد، نسبة إلى خالد بن الوليد، سيف الله المسلول.
خالد، سأسميك خالد. نعم هو اسمك. وجاهد في حق الله ولا تخشى شيئا، دائما جاهد الشياطين من الإنس والجن، كن موحدا لله حتى تلقى الله. اسمك هو خالد، والآن أصبح هذا الولد أخوك في الإسلام، فلا يحق لك أن تؤذي أي مسلم. خلاص خالد؟ تحب أن أقرأ عليك الفاتحة أم أؤذن؟ خير، إن شاء الله سوف أؤذن الآذان. بعد الآذان لما أنهي تقول السلام عليكم وتغادر الجسد يا خالد. خلاص؟ بسم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وهكذا إخواني أخواتي من المسلمين والمسلمات، نصرنا الله جل وعلا وغادر هذا الجن بعدما كان ماسونيا وأسلم وجهه إلى الله، وانتصرنا بفضل الله جل وعلا على خادم الحسد. وإن شاء الله سيستيقظ الولد الآن ونسأله وستسمعون صوته الحقيقي وبما يشعر. بسم الله. استيقظ بإذن الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا صوته الحقيقي. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ الحمد لله. بخير؟ بخير. كيف تشعر؟ بالراحة والحمد لله. نعم؟ بالراحة والحمد لله. يشعر بالراحة والحمد لله. ارتحت قليلا؟ نعم. الحمد لله. لا تشعر بضوران ولا ضيق ولا شيء؟ لا. هذا من فضل الله. اشكر الله تعالى. الحمد لله وشكر لله عز وجل. لا إله إلا الله. هيا قل حمدتك ربي وشكرتك. حمدتك ربي وشكرتك. أعد حمدتك ربي وشكرتك. حمدتك ربي وشكرتك. حمدتك إلهي وشكرتك. حمدتك إلهي وشكرتك.